حنيت لك وشربت خمرة غرامك، صلت صادق بدون مكاسر. هذا من. حنيت لك وشربت خمرة غرامك صلت. صلت. فاضت دموعي وجلت بالذكريات وصلت، حسيت نيران شبت بالدليل، وصلت كل الجواش ورمح في ضامري منكسر، ويا ريت جد من كسر لدياركم منكسر. انكسر. جيتك ورديت منك للاسف منكسر. منكسر، تايه مضيع الدرب، مدري شلون وصلت. الله اكبر. عيش تعايش. هو من قادم نبدي له هذا بدون نباسي. تمشي استاذ، تمشي. من عندي. هذا تعال اسمع، بس لازم اسمعكم. يقول: يوم علي جسمي على جدار الشمات اشجار، يوم علي جسمي على جدار الشمات اشجاك، عمري وقضيت وسط بين الماء اشجاك، من تطلب العون وانت بلا اذى شو جاك، وانا كثير وامام العين والقدره، ومالي مالي من اللي يقول عد عيناك والقدره، صوم وصلاتي وقيام الليل والقدره، كلهن شواهيد وقت في حشر نشاء. الله. كلهن شواهيد وقت في حشر. تعيش تعيش. عيش من العز. عيش. عيش من العز. مصطفى. باقوك مني ومجدك عالقلب بالرحى، باقوك مني وفجدك حط قلب بالرحى. الله. وعني من الفراق ما عندك وجع بالرحى. اذكر يا خل دريتك شايلك بالرحى، وشدلك دليل بعشق ما من مثيل وجد ام، شدلك دليل عشق ما من مثيل بجدم، كل ما يهود جدم طيفك يجيب بجدم، لسه الليل زفافك منهم وبجدم شدم. كل هالسنين انظلم عبالك البارحة. الله اكبر. كل هالسنين انظلم. صح لسانك. جنبيها جنبيها. كل انثى يا روح غير الريم. جنبيها. كل انثى يا روح غير الريم جنبيها، وسط الجميلات والزينات جنبيها، من صغير العشق والناي جنبيها، مغرم نصبها يعاشقها وكواعدها، قبل الشتايا وقبل فقعة كواعد، ما هم بدروب، ما هم بدروب داستها كواعبها، لحد على يعتب مجنون. الله اكبر، تعيش تعيش. يقول القلب لسه ايام الوصل يرجهن، القلب لسه ايام الوصل يرجهن، يقسم اغصانه والشوف المشر يرجهن، ايش قد رادنا النوم لكن طيفهم يرجهن، عيوني ونفسي عليهم كل مسية ليج، اتشانق صارت عليها ثياب الفاجلات تليج، كل القلوب المضيعة يجي يوم تليج، بس قلبي للموت لا ينسى ولا يرجع. ان شاء الله يرجع. وبرجع لك الخامة الباب. ما شاء الله عليهم. وبلشان قلبي بغرامك ما ردت تبراه، بلشان قلبي بغرامك ما ردت تبراه، بس ردت منك الجرح اللي بالقلب تبراه، بالعلم محروم شوفك يا ترف تبراه، وشلون انام ودمعتي ما اظن تجفي، ونيران كبر بصدودك يا الوحب تجفي، تريد تنسى تبرى تبتعد. تجفي منك تبريت منك ما عيش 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 لسانك. ذاك السنة. جاك السلام. انساك. تحبك. بس ترعد سنين ما يمكنك تغثنا، واحنا المطاعين منتظرينك تغثنا. بس ترعد سنين. بس ترعد سنين ما يمكنك تغثنا، واحنا المطاعين منتظرينك تغثنا. يا دوختنا وعلى ذاك الغث تغثنا، دحج علينا وتعال المس قبل حرنا. الله تحرم بالعشق للموت هي حرنا. يا ترف والله ترى باثنينهن حرنا، تغثنا لمن تجي ومن ما تجي تغثنا تغثنا. عيش عيش. انساك. اضحك يا خايب زمانك ما يدوم انساك، شو تريد اقدم دليلي للمحبه انساك؟ يا رب هون لان هذا الانس انساك، يا رب هون بجاهك لوعتي اني وش قد اقول للقلب لا تنفعني. أني هذه نهاية عشقنا واعترف اني قدرت احبك ولكن ما قدرت انساك. لسانك. صح لسانك. عيش عيش عيش. بس الدكتور بس اذان. ها؟ بس اذان. انا تمشي بالشكل. استغلوا الضحك. يلا العوالم تبانه. عجل لا اشرق من حالاتك. لا لا. عبد الرحمن يقول اشو بطل يا قلب اللوم والشوق، اشو بطل يا قلب اللوم والشوق، وارجع علقه بالبرود والشوق، اشوفك وانحم العابور والشوق، ركض مجنون ودماء حقك. الله الله. نشت طروشكم عنكم دراويش، نشت طروشكم عنكم دراويش، وما غير الدمع يسمر دراويش، جروحي عقب فرقاكم دراويش في صدمة داعم. عجل هسه راح اقول لابوك. أمون عليك. راح امون عليك وعلى لك. قل ابوهم عليهم. قل لابوهم عليك. استاذ خلص راد شي يردها مو؟ تمشي. هذا من القديمات مال التسعينات. الروح عقبك خلاف البين شي يردها. الروح عقبك خلاف البين شي يردها، من حيث بر الخلية جفاك شردها. لازم بيار حبك ملح تيزار شيردها غيري، وادري بان منتوجها صبري، لكن محبتك رمتني وشيبت صابري. اقدر اكابر واظهر للخلق صبري، لكن دموعي مطرطاري. لكن دموعي مطرطاري. عيش. وكانت مناتي تلاقي بيوم تاعد لك شقد امور منعتني الردت تاعود لك. اقعد قبال يا ساهل العين تاعد لك وابكي وبتشيك، صارت قسم جميل، ولو ما طباع الخيانه القلب مامل. كل العفت من اجلهم دوروا ميلك، صدقني انا الوحيد الجاي تاعد لك. عيش عيش. عليك. ابو مسلم هذا. يا من غرامك ترك عود سمل وشرق، والنية ضوى الشمس وجهك علي واشرق، قلبك علي يا ظالم دوم جاس اشرق، دايم بحكمك علي شديت، وبيع عمري لاجل عيناك. تلومني لو قلت للكون بس انت من حالاتك من تسولف معاي اشرق. طبعا هذه مرحله قصيده بس احنا الاستاذ طبعا. ويا هي شارك حافظها من الحافظ. يا هي يلي جبينك نور ما. سهم بلبه شاي، ما ظنتي مستقبل الروح والحاضر وما ظنت، وعلاج جرح ثلاث بوسات من شافك. هنيال من صابحك، هنيال من شافك، جابوا طبيب القلب وش قال من شافك؟ يريد عقب جفوك الطيب ما ظنت، يريد عقب جفوك الطيب. سعيد. الله سعيد. احنا زهيري؟ ها؟ كمل تفضل زهير احمد وراء هذا. ايوه. يقول ماليني حبك، ماليني حبك من المشعاف لحجيني، ماليني حبك من المشعاف لحجيني، ليش وقت تاني شف الشيب لحجيني، رايد فزعتك من العذال لاحجيني لاحجيني، ما عاد ظنوني وقسمتي وسهري ورقتي، وردة وزرعتش بدي والغير يومتي، روحي تقلقل بدونك ساقطة ورقتي، وبس جيتك ترد علي الروح بس جيتك ترد علي الروح. عيش تعيش تعيش. ايوه آخر. ونهبها. عامين. نهبها. اي والله ربك. الغارة نتهب تمام البدر ونهبها، الغارة نتهب تمام البدر ونهبها، رغبة ورهبة بحسنها نحبها ونهابها، احنا اللي نوزع عقل على الناس ونهبها، ذلنا هواها عقب ما كنا واليها، وما ضامن الضيم لو تنال واليها، ان ما اخذتها ورفض ينطيني واليها، يوازيني اجي عليها بليل، يوازيني اجي عليها بليل. سلام ابو اسيل. طبعا احنا بحضرة ابو اسيل. حياكم الله. ها ليلة العيد هم النوب هليتي، وهذا معت العين بالمصباح هليتي، ها دار الاحباب شو بالقوم هليتي، هجام توحيد واحنا بالحزن نوحي، راح الليالي السعد ما يرجع النوحي، دقي ولطمة يروح بدارهم نوحي، ما حد يلوم كذا بترضى. حياتك. يا دار وين سكنوا بيك وحياطينك، أدفوا يا غبرة ولا فادت حياطينك، ما زال تزيد خالي حياطينك، ويحرم علي حرم ما جيك واطيك، عزك شموخك بدال اليوم واطيك، يا دار ريتك هجم عليك واطيك، ابوك اخوك رفاعك كل حياطينك. وانت عايش. عجينك. يا دار صرتي مناحة بوم وغرابي، واصبحوا ناسك عليك جناب وغراب، كل ما يشق الفجر يا دار وغروب يدعى عليك بهجم من راسك مساسك، حزنك مخيم نخر بركانك وساسك، يا روح بطلة ولا وساسك، قبل ما شيء. ظهري ظهري مو اخو. يا سعود الايام ها وين اختفيت؟ ظهري. من جور وقت شفت حتى نجوم حت بي الربع تجامل يا صحيب ظهري، من مالت ايام دهر وعصرتني عصر، وما صار مثلي ابد رجال هذا العصر. دمعة يتيم جرت يبكي على ام العصر مرة دليل. فزري فزري. تجري ربي بجاه العصر والليل والفجر، كوني تساوى أبا الأملاك والفجر. يم غورجة بالدمع يا مذر ففجري، خزين دمعك زبابيد عليها وغفر، من فاز بيها الذي كل شي انتهي الغفو. الزنقيل قاد البخت قبل الغياب والغفو، وانا تزقلب الى انت عايش. تدرس جزاكم؟ وقصد كل مرة ثاها وألف لها، انحسع في البوم بيها وألف لها، فبالدار جفوها ألف لها، هو انت تمشي محاريهم جاي منهم ابو زياد ابو زياد بيت بيتين. على اساس مش واحد. تعيش ابو اسيد تعيش. انت عايش انت عايش، ترى من جلد وعظم، من جلد وعظم. وبيك وحياطينك اكفى ويا غبرة ولا فادت حياطينك، ما زال تزهين خالي من الحياطينك، محرم علي امرك بعد واطيك، عزك شموخك بدال اليوم واطيك، يا دار ريتك هجم عاليك واطيك، ابوك اعتدتك رباعك كل حياطينك. فاليوم بعد 13 سنة من هذا البيت يعني فأقول فرقتهم الطول ظلت فور يا دمي، وللدوم أظل بحزن بفراقهم دومي، من راح وانا بوهم والحيل مهدوم، وكل يوم أهل الدمع مصباحي وغرابي، من 3-7 الحزن عز غرابي، ما لوم أبويا هجمك مستاهلة وربي، يا دار ظل بهجم للدوم بعد أمي، يا دار ظل بهجم للدوم بعد أمي. تعيش الله يرحمك ان شاء الله. يرحم والديك. صح. يا سيد الاخلاق ثقلك بيدر شجرجرك، يا سيد الاخلاق ثقلك بيدر شجرجرك، واخلاق ملحظ ما تعلم بجار جارك. من قلت عني حلو يا محلها بجرجرك، تشهد حالات نفس يا ابوه يا زين، وهوبك علي زفيرك سيف. يا زين يا زين اكون بيادر شوق، يا زين فلاح عاشق صرت مطرب ورا جرجرك، فلاح عاشق صرت. تعيش تعيش. وترف ترف يوم رحلت وما قدرنا نتحرك، ترف يوم رحلت ما قدرنا نتحرك، وبحركم ما قدرنا، هي لو ما من عشقكم ما جدرنا ثياب الفرح والعز الضحى. وسلام. هن يابا هن نفس يرهم جواب. كل درب ماثور، كل درب ماثور بجدامك يا شوق القطع، كل درب ماثور بجدامك يا شوق القطع، يلي بيميني فراشك وبيسار القطع، قلبي شميل الصدر تايفقعك والقطع تالي يلقطك غشيم ويكرفك يا علي، مو قصة شموع حبنا من كنت يا هلي، شليب الملال وطباء العرب يا هلي، هاتولي ولفي وفز وسط الحجر والقطع. الله اكبر. صح لسانك. كافي شو مثوله. أسرارك الما كهف الفاز بيك الكهف، أسرارك الما كهف والفاز بيك الكهف، والفاز بيك الكهف، يا الجدم بدماه ما شيلك عمر والكهف. والكهف. جاهل منزل النمل ويا النحل والكهف يصبر دليل انجرح والام ابد ما نمت. وش نمت الروح غيرك يا ترف؟ ما نمت من يوم فرقاك سهران الدجل. ما نمت. غيري نايم نوم سهل الكهف. الله اكبر، صح لسانك. 399 سنة. الله اكبر. احلى نوم. اذا تهياله ينام بحضن غيرك ما يخالف. مبين على فراق يا قلب الشجع عزموا وكل العواذل الحدود عزموا. شحرفك عنا حسافه يا ترف عزه، مو جاه ومناصب وسموم للقلب مو طرف. وضاعت ليال الصبا وعيش الهنا ما طاب. من عقب فرقاك ليه ولد الولد ما طيب، لولا النوامس علي كلهم شل عزموا. كل الوقت. الله اكبر. استر الايام. ترى الايام تبعد روسنا تفتر، بس نرجع احباب من عينك علي تفتر. من حالها. ها؟ حالها. حالها. تفتر الايام نبعد روسنا تفتر، بس نرجع احباب من عينك علي تفتر. مهما علينا العواذل بالحكي تفتري غصبا سفننا على امواج العواذل طفت. بالطيف روح اش كثر بديار طيفك طفت. اكذب عليك ان قلت نيران حبك طفت. تفتر جهنم ونار جواك. الله اكبر. تفتر جهنم ونار. نار هواك ما صح لسانك. تابع. يظل مشطوف عقلي، يظل مشطوف عقلي عالشوالي دليلي، وهام جدمي عالشوالي. اعوف الدرب وامشي عالشوال اللي بيه الريح تنخل الغيار. الله اكبر. اللهم واشقر وراي على طول. ضمر واشقر وراهي على طول جياله، ومسهر عيوني على طول. انطال جفاه دزولي على طول شفن، وهمام حفار التراب. الله اكبر. والنهاية طق البراء والنهاية. بعينه شفت موتي. بعينه شفت موتي والنهاية. بعينه شفت موتي والنهاية، مثل طق البران والنهاية. والله. خطم زول المدلل والنهاية من المعبود جبار السنة. الله اكبر، صح لسانك. احمد الثامر احنا ما عندنا شيء. كل شيء يجي من لسانك. يا من صدودك تلف منا الدليل وبرع، ساهرت لجلك ليالا انطر خيالك. برا. يا من صدودك تلف منا الدليل وبرع، ساهرت لجلك ليالا انطر خيالك. سفان بحرك ولا لي من دليل برع، يا من نويت الهجر ما يمنعك ثاني. ومسيت محزون ما زار الفرح ثاني. هاك بالجرح المضى عود جرح الثاني، يصير تجرح جرح جوا جرح ما ضرع. الله ما يصير. ابو كرم البيتين العتابه. الراي مهم لحظة الثاني. بالراي ما هامني غير جرحي. طول الثاني ما حافظ. احمد الثامر يقول ما هامني غير جرحي لو نزف بالراي، منك ولا فاق طب راسخ لطف بالراي. بالراي. شيب العوار الظهر والقلب لك بالراي، وش كثر عدوان واصحاب بودادك نمت، اعرضت عنهم. عبل الايام وصلك نميت. ما نام لو نام مرهون العدو. والنمت انام بلشي حصل لي شوفتك برا. الله اكبر. انام بلشي حصل لي شوفتك برا. احنا نريد القصيدة مال اشرق من حالاتك من ذكر اسمك. ايوه ما يصير انت. يقول اشرق من حالاتك. من بداية الريف يا من غرامك. ترك عودي سما المشرق غنية ضوء الشمس وجهك علي واشرق. واشرق. قلبك يا ظالم علي دوم قاسي شرقت. دايم. دايم حكمك علي. شديت. بس انت. وبيع عمري لجل عيناك بس انت. سمتاك. تلومني لو قلت بالكون بس انت ومن قد حالاتك من تسولف معاي اشرق. اشرق من حالاتك من ذكر اسمك. واسكر من عطورك من نشم رسمك. واذا نجوم السمن جسما على الحلوين كل من قد حالات انت القمر. حفظتك من كثر من خيالك حوم. صدق حتى اعرف ايش قد ما جسمك. ومن شمشي مشت روحي وعيوني وياك. واحس نظري تناغم ويوقع جسمك. واسولف بيك عادي قبال كل الناس. ولساني ينعدل لو جيت تاكلني. الله. اطيعك ماردك على العين والراس. وقول الامر امرك والحكم حكمك. دنيا الحب ربيع وبيه الف بستان. كل بستان بيه مليون الف ورده. الله ابد ما حين بعيني ولا احبهم طلبت من الورود البيض بس وحده. عليها عيون سبحان خلقها اللون امر وحده. وعليها خدود على التفاح مو تفاح على القداح مو قداح. تسبي تقول جنبته. ابد لا حد يلوم العقل لما راح. ما دام القلب جالس عنده. اشوف بنص شراب وبلقمة الزاد بسطور الكتاب وفوق المخدة. واحس بالليل ايدي تمشط بشعره وتمر جلده على جيده وتلبس الخده. الله. وضحك ناعم يزغر العمر 10 سنين حتى الشيخ الابيض يقدر يسوي. واضحك ويا ضحكته وابتسم له بشوق. من قد ما احبه ومخلص بوده. اتاري الناس تدري بتشكل بعيد. مو يمي ولا انا بدفتره ولا قاعد بسده. اتهموني بمسرة مجنون قالوا على مخبر يضحك الوحده. الله اكبر. إلك اكتب يا المعذب دليل سطور. ما إلها نهاية وعينك المبدأ. كتبت موال يكتب يعترف بيجيت اوصفك واوصف حياتي وياك والمدة. يعترف ما يوصفك كل الشعر وبحور. من حيث مالك شبيه بالنسا وبحور. قلبي حمامه وعيونك قانصات بحر. طوقن قلبي قبل ما اموت من تاني. وعفي علي هديم الصبر. ومتاني سدا علي السمش ماطي. الثاني وطحت غرق قاعد هواك بحور. الله اكبر. وكسر جنحي سقط عيني. وتريد يطير طير جناح ما عنده. وطحت الو بحر قبل بحر سلطان كل الشوك. صح لسانك. عيش. صح لسانك. عيش. انتم من؟ انا واحمد رمضان الاحمد الخوي. ايه. وانقلبنا. قلبت بيهم السيارة بالجزيرة يقول انقلبت وتعدلت. وانقلبت وقلبه كاملة وتعدلت. تعدلت. إيه. المهم جاني مدير توازن على الشارع قال له ورقة صغيرة مكتوب بيها بيت عتاب. اول مرة شلونك صحتك مدري شنو ابو اسيل ترى زعلان عليك. علي ايش؟ قبل ما كانت موبايلات. ماكو موبايلات. وانه يقول ابو اسيل يقول قبل كم يوم مقلوبة بهم السيارة بالجزيره، مقلوبة وراده متعدله والسائق اللي معاه متصوب ايده وهو سلامات. فزعلان عليك ليش ما جيت سلمت عليك؟ ليش أولاً؟ انا اولا ما ادري. استيلاد. ثانيا لسه ما دام مقلوبة وتعدلوا وحالهم وسلامات. عافية ما زال متعدل. انا ذاك اليوم الوقت كله مقلوب بيه، مو بس مو السيارة. بس السيارة ومو متعدل لسه ما ما تعدل. ما انا وتعدلت. والله وانه يناوشني ويقول لي ما تفيدك دز لك هذا البيت. والله قرأت البيت وان ابو اسيل يقول يا هل ما جيت لينا من قلبنا. يا هل ما جيت لي انا من قلبنا نوتسم الغلاتك من قلبنا، مو يقول ما يريدني. بسجلات المودة من قلبنا لقينا لك بكل صفحة جواب، يعني رسالة ناشفة. ايه. والله دحقيت انا منين اجي هذا منين اجي، بعدين قلت هذا المقلوبين بهالجزيره ومتعدله السيارة ورادين ما بس انت هذا الوقت كله مقلوب بيه. جابته زين ذاك اليوم انا ما اكتب عتابه، قلت عاد اعذر صديق تبايد والعزم قلبه، اعذر صديق تبايد والعزم قلبه، واحفظ سجلك معاه وراجع وقلبه، تلقاه عليك موته وشيمته وقلبه، والمال بيك الوقت بروايحته عادلك، واحذر زمانك عواثير ومحن عادلك. زين انت قلبك بكر والله استرك عدلك، انا قلبنا الزمان ورحت هي. ما تعدل بعد والله واسيل هذا ما ضل زمان قلوبه هي قلب.